سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله. اللهم إنا نتوجه إليك ونتفع عليائك أن تعز مولانا أمير المؤمنين جلالة الملك محمد السادس. اللهم كنفه بركنك الذي لا يضام، وقل له في الحل والترحال وفي السر والعلن. اللهم قل له في تقلبه ومثواه وفي ضعنه وحين إقامته. اللهم أله من سمو ولي عهده الأمير مولاي الحسن ما تقر به عينه. اللهم ألبته النبات الحسن. اللهم قوي عضده وشد أزره بشقيقه سعيد مولاي رشيد. اللهم احفظه في سائر أفراد أسرته الملكية الشريفة وفي شعبه الوفي، إنك ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أمطر سحائب المغفرة والرحمة والفضل والرضوان على روحي الملكين المجاهدين المنعمين محمد الخامس والحسن الثاني. اللهم طيب ثراهما، اللهم أسكنهما فسيح جناتك مع الذين أنعمت عليه من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. اللهم ارحم جميع شهدائنا الأبرار، اللهم أسكنهم فسيح جناتك، اللهم بوئهم جميعا الفردوس الأعلى من الجنة، فإنهم داذوا ودبوا عن حمى الوطن وحياضه حتى نال الوطن حريته واستقلاله. اللهم اجزهم عنا أفضل الجزاء، اللهم أتيهم الثواب الأوفى والأسنى، إنك ولي ذلك والقادر عليه. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.